فلسفة الثعبان المقدس فسماه التضحية وجعله السبيل الوحيد للخلود المقدس كذلك تتحدث اليوم سياسة الغرب إلى الشعوب الضعيفة بلغة الشعر والأحلام حينما تحاول أن تسوغ طريقتها في ابتلاعها والعمل لقتل ميزتها القومية فتسميها سياسة الإدماج قديما والعولمة حديثا وتتكلم عنها كالسبيل الوحيد الذي لا معدى عنه لهاته الشعوب إذا أرادت نيل حقوقها في هذا العالم وبلوغ الكمال الإنساني منشود ولكن الفناء حقيقة شنيعة مبغضة لا ينقص من فضاعتها وكرهها كل ما في التصوف والفلسفة والشعر من خيال وأحلام هذا النثر لأبو القاسم الشاب إن كلمة العولمة هي إضافة للنثر الذي قاله الشاب فلسفة الثعبان المقدس والغاب كالمحرابي والشاعر الشحرور يرقص منشدا للشمس فوق الورد والأعشابي شعر السعادة والسلام ونفسه سكرى بسحر العالم الخلابي ورآه ثعبان الجبال فغمه ما فيه من مرح وفيذ شبابي وانقض مضطغنا عليه كأنه سوت القضاء ولعنة الأرباب بغت الشقي فصاح في هول القضاء متلفتا للصائل المنتاب وتدفق المسكين يسرخ ثائرا ماذا جنيت أنا فحق عقابي لا شيء إلا أنني متغزل بالكائنات مغرد في غابي ألقى من الدنيا حنانا طاهرا وأبثها نجوى المحب الصابي أيعد هذا في الوجود جريمة أين العدالة يا رفاق شبابي لا أين فالشرع المقدس هاهنا رأي القوي وفكرة الغلابي وسعادة الضعفاء جرم ما له عند القوي سوى أشد عقابي والتشهد الدنيا التي غنيتها حلم شبابي وروعة الإعجابي أن السلام حقيقة مكذوبة والعدل فلسفة لهيب الخابي لا عدل إلا إن تعادلت القوى وتصادم الإرهاب بالإرهابي فتبسم الثعبان بسمة هازئ وأجاب في صمت وفرت كذابي يا أيها الغر المثرثر إنني أرثي لثورة جهلك التلابي والغر يعذره الحكيم إذا تغى جهل الصبا في قلبه الوثابي فاكبح عواطفك الجوامح إنها شردت بلبك واستمع لخطابي إني إله طالما عبد الورى ظلي وخافوا لعنتي وعقابي وتقدموا لي بالضحايا منهم فرحين شأن العابد الأوابي وسعادة النفس التقية أنها يوم تكون ضحجة الأرباب فتصير في روح الألوهة بضعة قدسية خلصت من الأوشابي أفلا يصرك أن تكون ضحيتي فتحل في لحمي وفي أعصابي وتكون عزما في دمي وتوهجا في ناظري وحدة في نابي وتذوب في روحي التي لا تنتهي وتصير بعض ألوهتي وشبابي إني أردت لك الخلود مؤلها في روحي الباقي على الأحقاب فكر لتدرك ما أريد وإنه أسمى من العيش القصير النابي فأجابه الشحرور في غصص الردى والموت يخنقه إليك جوابي لا رأي للحق الضعيف ولا صدى والرأي رأي القاهر الغلابي ففعل مشيئتك التي قد شئتها وارحم جلالك من سماع خطابي وكذاك تتخذ المظالم منطقا عذبا لتخفي سوءة الآرابي آخر قصيد لأبي القاسم الشابي